نضال عباكم هاد les sujets، والله غير faut pas واحد يلعب بهم، sincèrement، والله العلي العظيم. كان معنا احمد مداح، voilà، ما تنساوناش غدوه ان شاء الله عندنا ثاني نجم واحد اخر في نفس القناة نفس الساعة. كلمة نقولوها حنايا دائما نقولوها، l'émission واسمها ولي لعقلك، alors ولي عقلك، سمعتهاش مليح، ولي لعقلك.